عطينا الطريقة ديال تحضير la meringue الشيف، لانه السيدات قال لك بغاو الطريقة ديال تحضير la meringue وناخذوا الطريقة السهله. الطريقة السهله، وهما يذوبوا واحد شوية ديال ال sirop. شحال؟ السكر، وتكون واحد النص. عطينا المقادير. تكون واحد الكاس ديال العنبه بالسكر، من بعد تندوبوه مع واحد شوية المعلقه، واحد العاشق ديال الماء، وتنخليوه يذوب، ولكن ما خصوش يدوز 140 درجه في شي كاسرونه. من بعد تناخذوا البيض ديال البيض. وهذا الشيء السيدة تعسلو. Non، تبقى تضرب داك البيض ديال البيض و en même temps تزيد شوية بشوية داك ال sirop، ما يمكنلاش تزيدو خطره واحده. لا، دابا ها هو ال sirop، اذا السيدة تطفي على ال sirop. تطفي على ال sirop وتاخذ البيض ديال البيض واحد ديال ابيض البيض. لا، دير ربعه ديال الابيض البيض، واحد الابيض البيض ما يعطيك والو، ربعه ديال البيض. وانا غير قول لي المقادير. قلت لك تاخذ الابيض ديال البيض، يعني ثلاثه، اربعه، خمسه. اربعة ديال الابيض البيض. على حسب الحجم. ضربهم مزيان، ومن بعد تبقى تزيد شوية بشوية هذاك ال sirop. معايش غتطربهم هاد الاربعة ديال الابيض البيض بوحدهم؟ مع ال sirop اللي قلت لك دابا. Donc تضرب البيض ديال البيض وتزيد ذاك ال sirop شوية بشوية حتى ملي تحس به راه ولا الثلج. وال sirop هو ال sirop، لانه السيدات ما غاديش يفهموا ال sirop. تنذكر انه الشيف هادي طبعا باللكنه الانجليزية ديالو، فال sirop يعني داك ال sirop اللي صوبتي ديال السكر والماء لالا، كتبقاي تزيديه بالمعلقه وانت دائما كتخدمي داك ابيض البيض باش تطلعيه الثلج. Donc تهز واحد شوية ديرو بين يديها، تحس به تيتلاصق، هو وجد. هذه هي la meringue. هذه هي la meringue suisse اللي غادي نديروها في la tarte au citron ديالنا، ال tarte ديال الحامض. اما les meringues فيهم واحد العدد ديال الاشكال. من بعد تناخذ هذا الخليط هذا. تحس به السيدة كيتلصق، يعني راه وجدات. Donc تنهز هذا الخليط هذا وتنحطو فوق ديك la tarte meringue حتى كطيب ليا، وتندخلها للفرن واحد 2-3 دقائق بما تيتحمر ليا داك الابيض ديال البيض. الوجه خصو يجي شوية محمر. محمر.